السلام عليكم. خصهم صغري ان شاء الله نكملهم. C'est bon. Et les chambres راهي فيهم. عندي single bed والدرجة تاعو كامل الداخل تاعها. فينا كامل les côtés تاع ال dressing باش نكيلو ال meuble برك يجي monté. والخام هذه هي الخامة. الله يبارك جمع la couleur سوا سوا. شوف الله يبارك. ال chambre فيه les plinthes و dalle de sol تاعها c'est bon. هذه chambre وسط حكايتي. هنا كيف كيف، هنا نكمل هذا كي jointure برك لداخل. هذه السلعة شنو و les spots كامل، السلعة les spots خيوط بصح هكذا démarrer في les spots لداخل. هكذا شرينا 54 spot.